عسلامة ومرحبا بكم، معكم طارق بن عمار. اليوم ان شاء الله باش نعملو مع بعضنا correction تاع série 2. donc صوتي باش يكون تعب شوية، mais تبع معايا دبا دبا تو نكملو نخدمو مع بعض. به، l'exercice الاولاني عطاك quelques suites d'instructions، وفي كل مرة باش يقول لك اعطيني les variables نتاع a و b ainsi de suite. به، عندنا لهنا a و b en type entier. donc باش نبدا بال instruction الاولانيه، A reçoit 1، donc ال A باش تجي فيها la valeur 1 وال B مازالت فارغة. من بعد l'instruction اللي بعدها، B reçoit A plus 3، donc ال valeur نتاع ال B باش تولي لي 4. واللي من بعدها A reçoit 3. donc لهنا اذا كان بدلنا في ال valeur نتاع ال A راهو ما نرجعش نبدل في suite d'instructions من الاول، لا، راهو لهنا suite d'instructions تقعد تكمل. donc ال valeur نتاع ال A اذا كان باش نعاود نستعملها اللوطه، نعاود وقتها نخدم بال valeur جديده. donc لهنا ال a وال b باش يخرجوا 3 و 4. باهي، نمشيو l'exercice question اللي بعد. عطاك a و b و c de type entier. الاولانيه a reçoit 5، من بعد b reçoit 3 باش تتعبى، من بعد c هو a plus b باش يولي 8، من بعد ال a باش يتبدل ب 2، الاخرين يقعدوا ils gardent les valeurs القدم. بعد c reçoit b moins 1، donc شو نولي؟ 3 moins 2. ما عادش نخدم على ال valeur القديمه الاولانيه اللي هي 5، نولي نخدم على اخر valeur صارت لها mise à jour. donc لهنا باش تخرج لي ال valeur 1. لهنا كيف كيف، A 5، ال B تاخو 9، من بعد A reçoit A plus B، A plus 1، donc ال A هذا باش يعمل incrémentation، باش يزيد كعبه. والاخرانيه B reçoit A moins 4، donc لهنا باش تولي لي ال valeur 2. ب من بعد كيف كيف ال question اللي من بعدو، ال A باش تاخو 3، ال B تاخو 10، somme باش تولي 13 في ال C. من بعد B reçoit A plus B، donc باش تاخو 3 plus 10 تولي لي 13 ال B. من بعد la valeur de A باش تتبدل بال valeur de C، donc باش تولي لي 13. لهنا A reçoit 5، B reçoit 2، A reçoit B، معناها ال valeur de A باش تتعوض بال valeur de B، donc la valeur de A باش تولي écrasée. من بعد كي نقول له B reçoit A، باش يعاود ياخو ال valeur اللي مكتوبه في ال A اللي هي كانت 5 ولات 2، باش ياخو 2 الاخرانيه ويعاود يصبها في ال B. donc لهنا ما عملنا حتى شيء. باهي، اش قالك؟ قالك est-ce que les deux dernières instructions عملوا échange entre les valeurs de A و B؟ معناتها est-ce que قلبوا ما بيناتهم، كانوا 5 2 ولاو 2 5؟ donc لا، قالك كان نقلب les deux dernières instructions، معناها نردهم هكا تولي تقلب. donc شنو les valeurs اللي باش يجيو لهنا؟ ما هو فيهم من الاول 5 و 2، شولي B reçoit A تولي ال B تتبدل ب 5، و A reçoit B ال A تتبدل ب 5. donc لهنا ما صارش échange، معناها ما فماش permutation. donc كيما شفنا في اول exercice في ال série الاولانيه، شفنا كيفاش نعملو permutation à l'aide d'une variable. باهي، sixième question. donc عندي ال valeur الاولانيه محطوطه en double quote، donc en double quote شولي chaîne، وال valeur الثانيه b كيف كيف en double quote. donc اذا كان باش نعمل a plus b، type نتاعهم chaîne، donc ال plus ما عادش يعمل l'addition، يولي يعمل la concaténation، donc شي يلصقهم في بعضهم، معناها باش تجيني ال valeur نتاع ال a لاصقه ال valeur نتاع ال b ويتصبوا في ال c. لهنا val فيها 231، donc double reçoit val fois 2، donc باش ناخذ ال valeur هذه ونضربها fois 2 تولي لي 462. écrire val، باش يعمل؟ باش يمشي في l'écran يكتب لك ال valeur نتاعها، هذا هي l'écran تاعنا. écrire double كيف كيف يمشي يكتب لك في l'écran ال valeur نتاعها. باهي، huitièmement، donc باش ناخذ programme en Pascal، باش نعملو l'exécution نتاعو ونشوفوه واش يطلع. باهي، عندنا x و y هما deux entiers باش نخدمو عليهم. donc الاولانيه x reçoit 1 فيها ال valeur 1، y reçoit 2 فيها ال valeur 2. بعد باش يصير incrémentation، من 1 تولي لي 2، وبعد شي يعمل l'addition نتاعهم، donc تولي لي 2 4. donc l'instruction الاخرانيه writeln y vaut، تعطيك ال valeur اللي هي موجوده في ال y اللي هي 4. donc هذا شنو يتكتب في l'écran. L'exercice ال question الاخراني في l'exercice الاول. عطاك un algorithme، قالك تعمل traduction نتاعو وبعد تعمل exécution ب les valeurs هذم وبعد تخرج ال rôle نتاع ال programme. باهي، باش ناخذو exécution، donc هذوما les trois valeurs x، y و z باش يكونوا type هم entier. Donc باش نعملو اول حاجه نحطو programme واسم ال programme، uses wincrt ال bibliothèque نتاعنا، var، وباش نبدا نديكلاري les variables نتاعي. Donc عندي x، y و z des entiers. Begin، وباش نبدا نخدم توا من l'instruction numéro 1 حتى l'instruction numéro 8 هما اللي كتبوا ما بين ال begin وال end. Donc écrire باش تولي لي write، وال lire باش نردها readline. Donc لهنا الحاجه الوحيده اللي باش تبدل double quote تولي quote، sinon نزيد les points-virgules في الاخر منا ومنا، وال écrire وال lire يتبدلوا ب write و read ولا writeln، readln. Donc كيف كيف trois instructions الاولانيين. من بعد ال flèche قلنا يولي deux points égal ونزيد point-virgule في الاخر. Donc les instructions هذا كيف كيف، تبدل حتى شيء. L'écrire الاخرانيه باش نردها writeln، واللي بال double quote باش نردو ب quote. كملت خدمتك. ما عندناش، عندنا fin exercice. Donc لهنا ما عندناش end واسم l'exercice، عندنا end deux points. ال question الثاني توا باش ناخذ ال valeur نتاع x و y و z. اش معناها يعطيك les valeurs de x و y و z؟ معناها لهنا عباره كل مره سالك بال écrire، قالك saisir un entier ولا donner un entier x، وانت كتبت la valeur 5، كتبت la valeur 10 و la valeur 15. Donc initialement les valeurs هذوما موجودين. توا باش نبدا l'exécution من الكعبه اللي من بعدها. Donc quatrièmement عندنا، شفت لهنا les valeurs، عندنا x plus y plus z. Donc 5 و 10 و 15 باش يعطيوني 30. وين يتصبوا؟ يتصبوا في ال valeur نتاع ال x. Donc لهنا اذا كانت تبدلت ال valeur 30 ما عادش نخدم بها 5، شنو اللي نخدم؟ ديما بال 30. Donc في ال suite d'instructions الاخرين الكل باش نولي نخدم بال valeur 30. Donc لهنا 30 x moins y moins z، 30 moins 10 moins 15. Donc لهنا باش يتصب في ال y la valeur 5. من بعدها x moins y moins z، كيف كيف، ما عادش نخدم بال y اللي كانت 10، باش نولي نخدم بال y 5. Donc 5 moins 30 moins 5 moins 15 باش يتصب وين؟ في ال z. Donc باش تجيني 10 في ال z. من بعد l'x هذا باش نبدلو ب x moins y moins z. Donc 30 moins 5 moins 10 باش تجيني la valeur 15 موجودة لهنا. وال instruction الاخرانية شنو باش تعمل؟ باش تكتب لك في l'écran x égal، هكا تخرج ديما fixe entre double quotes، وبعدها x اللي هي la valeur de x finale اللي وفينا بيه اللي هو 15. بعد كيف كيف لل y تجيني 5 ولل z تجيني 10. باهي، قالك شنو هو ال rôle نتاع ال programme؟ باهي، باش تعمل ال rôle ساهل برشا، تاخذ les entrées، les valeurs اللي دخلوا و les valeurs اللي خرجوا، وتعمل comparaison ما بيناتهم. Donc لهنا l'entrée نتاعي عندي 5، 10 و 15، في ال sortie خرجوا 15، 5، 10. Donc شنو اللي صار réellement؟ ال valeur 5 هذه تبدلت في l'y، donc ولات لهنا، وال valeur 10 هذه تبدلت في ال z ولات لهنا، وال valeur اللي كانت في ال z تبدلت في ال x. Donc صار permutation entre trois variables. Donc هذايا تعمل لك permutation entre trois valeurs de type entier mais بال calcul. باهي، l'exercice الثاني عندنا suite d'instructions، بالكعبه بالكعبه باش نتبعوهم ونشوفوا les valeurs شنو يعطيو. Donc الاولانيه x reçoit moins 5، باش نلقى moins 5، هذوما مازالوا ما تعبيوش. بعد x reçoit x fois x، معناها moins 5 fois moins 5، donc تولي لي 25. من بعد l'y reçoit moins x، donc moins la valeur 25 moins 3، donc moins 25 moins 3 تجيني moins 28. Donc اللي من بعدها moins x moins y، donc moins x معناتها moins 25 و moins y هي moins moins 28. Donc 25 moins معناتها moins 25 plus 28 تولي لي، puisque moins moins، donc تولي لي 3، 3 fois 3، donc تعطيني 9. كيف كيف je calcule les parenthèses نتاعي وبعد نضرب fois 2، بعد نزيد ال z وباش نصبهم في ال valeur de x. Donc اذا كان نحسب نلقى ال valeur 15. من بعد z fois x fois y، donc باش نضرب les valeurs هذم في بعضهم باش نصبهم في y. كي باش نضربهم في بعضهم بالطبيعة فما واحدة négative، donc ال résultat باش تخرج négatif، باش تتصب. وكيف كيف باش نكمل suite d'instructions الاخرين. توا moins z plus y، donc z plus y، عندي حاجه négative وحاجه positive، و لهنا باش نزيد قبلها signe moins اللي هو هذا، donc automatiquement باش تنحالي تولي لي 3771. اللي من بعدها x plus y moins z، donc باش ناخذ x نزيدو لل y ونعمل moins z. اللي من بعدها x plus z ونصبهم في ال y، donc la valeur de x plus la valeur de z يتصبوا في y. كيف كيف من بعد هوني calcul، donc باش يطلع لنا réel بالفاصل، ومن بعد الاخرانيه كيف كيف نحسب les parenthèses، donc ونصبهم في y. Donc هذوما les valeurs attendues اللي لازمك تلقاها. نتعداو l'exercice اللي بعد، l'exercice 3. لهنا كيما شفنا les formats d'affichage، donc باش نعملو عليهم des exemples ونشوفو بالكعبه بالكعبه شنو يعطي به. لهنا عندي la valeur de c فيها 14 virgule، donc باش نكتب c égal وبعده ال valeur de c. Donc كيفاش يتعامل باسكال معاك، كيفاش يافيشيلك، باش يكتب لك c égal ويخلي espacement، هذاك espace par défaut، يكتب chiffre قبل الفاصل وبعد الفاصل يكتب 16 chiffres، هذوما 16، وبعد يكتب l'exposant plus ويحط قداش، يا plus يا moins. Donc لهنا l'affichage هذايا généralement العباد ما تفهموش. شنو اللي نعمل؟ شنو اللي نقدو بال deux points valeur اللي هي ال taille نتاعها الكل على قدم position تتكتب 2.4، معناها 4 بركة بعد الفاصل. احنا لهنا عندنا 3 بعد الفاصل، donc باش نزيدو صفر. كي باش نزيدو صفر شو يوليو لهنا؟ هذم 4 ال point 5 6 7، donc هذم 7 valeurs، 7 positions، واحنا نحبو نكتبوهم على 10. Donc شنو يصير؟ يزيد 3 espacements ويكتب لك ال valeur. Donc الكعبة اللي من بعدها c 2.3 2.6 3، احنا déjà ما عندناش 3 positions، déjà عندنا 6 و 6 chiffres، donc 6 بعد الفاصل هما 3، باش يزيدهم 3 صفرات. Donc l'affichage باش يكون هكا. اللي من بعدها 3 3 شوالي l'affichage عادي. اللي من بعدها 0، معناتها حتى كان نحط 0 راهو اللي قبل الفاصل ديما يقعد يتافيش. 0 1 باش تجيني ال valeur 14.3. باهي كيفاش خرجت 3؟ لهنا من nombre de chiffres اللي عندك initial بعد الفاصل باش يبدا من اخر كعبه ويعمل l'arrondissement، معناها كان ال chiffre هذا فات 5 يزيد 1 للي قبله باش يولي هذايا 7، 7 فات ال5 يزيد 1 اللي قبله باش تولي هذايا 3. كان جات لهنا 4 ولات 5، كي نعمل l'arrondissement ونحي بالصفر يولي لي هذايا 15. Donc لهنا باش يولي لي 14 puisque هذايا اللي بعد الفاصل 3، معناها كان اللي بعد الفاصل وصل لل5 automatiquement يعمل l'arrondissement. باهي donc كي تحط 0 في اللي بعد الفاصل ينحي لك الفاصل complètement من l'affichage. Donc نبداو توا ب les problèmes، باش نخدمو des programmes مع بعضنا ونعملو لهم traduction بال Pascal. Donc لهنا قال لك ال programme il demande à l'utilisateur les coordonnées de deux points distincts du plan. لهنا كي ناخدو deux points distincts، كل point في ال plan باش يكون عنده deux coordonnées. Donc باش نعبيو 4 حاجات، coordonnées نتاع ال point الاولاني اللي هما زوز، و coordonnées نتاع ال point الثاني، ومن بعد نافيشيو les coordonnées du point milieu. Donc احنا شنو يلزمنا نعملو بالضبط؟ اول حاجه نقسمو خدمتنا. عندنا box هذا عباره ال programme، هذوما les entrées نتاع ال programme وهذوما ال sorties. Donc لهنا يلزمني نعطيه l'X A، l'Y A، X B و Y B اللي هما les coordonnées نتاع ال point A و B. يعمل calcul نتاع ال coordonnées X M و Y M اللي هما نتاع ال point milieu، وبعد يافيشيهم في l'écran. وتوا نخدمو forme d'affichage مع بعض. باهي هيا مالا نمشيو نخدمو. لهنا باش نخدم لك programme، باش نعمل début اسمه مثلا exercice 4. Premièrement باش نعمل écrire. Donc احنا اول حاجه باش نعملوها باش ناخدو donner مثلا X A، نعمل lire l'X A قريناه، من بعد نفس الحكايه باش نعاودوها l'X B و l'Y B. لهنا l'écrire وال lire تعطيهم نفس numérotation، donc 2، 3، 4. بعد شو نبدل؟ Y A. ما يهمش لهنا راهو les variables اسمهم majuscule ولا minuscule. بعد X B والاخراني Y B. Donc قرينا les coordonnées نتاعنا. توا cinquièmement باش نمشي نحسب ال X M اللي هو reçoit، هكا عبارة flèche، باش ياخد X A plus X B sur deux. لهنا باش نجمو نحسبو point milieu لازم نحسب l'X و les deux X نتاع les deux points distincts و les deux Y ونقسمهم sur deux. نفس الحكاية باش نعاودوها لل Y وناخذهم ب les Y. بعد ما كملنا عبينا ال X M وال Y M، donc septièmement شنو اللي باش نعملو؟ باش نعملو écrire تاع affichage. نحب ال message يخرج لي كيما style هذا، مثلا M ويكتب لي les valeurs قدامها، مثلا 16.3 و 15 مثلا. Donc في ال message les valeurs هذم داخلانيين هما اللي باش يتبدلوا اللي هما هذم، وهذوما fixes. Donc انت هز message كيما تحب اكتبو واش تعمل، اللي fixe حطو entre double quotes واللي variable بدل. Donc هذا fixe زاد ال virgule اللي باش يجي في الوسط، وهذا fixe في الاخر. Donc les valeurs اللي قعدوا باش نبدلوهم اللي هما X M. Donc هكا خذينا ال M parenthèse هذايا message virgule X M virgule un virgule باش يظهر في l'écran virgule la valeur Y M. Donc كملت عملت l'affichage نتاعك، يعني باش تعمل fin واسم programme تاعك. راهو اسم programme ما ينجمش يكون فيه espace، ما ينجمش يكون يبدا ب chiffre، ال combinaison ما نجمش كيف كيف يبدا ب symbole، لازم ديما يبدا ب lettre، وال combinaison تكون des lettres و des chiffres. Le seul symbole autorisé هو tiret بال huit اللي هي tiret bas. به donc كي عملنا ال programme تاعنا ديما لازمنا un TDO. Donc اللي استعملناهم X و Y نتاع ال A ونتاع ال B ونتاع ال M، باش نقولو اللي هما type هم réel كلهم بالفاصل، واللي هما nature نتاعهم الكل variable. Donc l'X هوني ال rôle راهو باش تفسر هذاك شنو عملت بيه. Donc l'abscisse و l'ordonnée نتاع ال point A كيف كيف تاع ال point B كيف كيف تاع ال point M اللي هي ال point milieu. باهي نمشيو نخدمو هذايا في ال Pascal. Donc programme exercice 4 uses.crt. فنهبط في ال description lien باش télécharger منه ال My Pascal. Donc باش نحط لي حاجتي بيهم X A X B و X M كيف كيف les Y اللي هما type هم réel point virgule. وباش نرجع نعمل programme principal. Donc write ولا writeln باش نقولو donner X A readln X A كيما كتبنا قبيله. باش نعاودها ونبدل les valeurs نتاعي. من بعد نحسب X M، يعني راهو لازمين les parenthèses. Donc reçoit X A plus X B le tout sur 2. Donc لهنا اذا كان ما تحطش ال parenthèse يولي يحسب كان l'X sur 2 ويجمعها لل X A. نفس الحكايه مع l'Y. بعد ما نكمل نعمل affichage writeln باش تعمل quote بركة M نعمل parenthèse virgule X M، ال virgule اللي نحبو يظهر في l'écran. Y M و parenthèse يتسكر. تعمل compiler، تسجل خدمتك، امور واضحة. تعمل exécuter باش يعطيك l'exécution. مثلا باش نحط point 1 6 و 2 14. Donc لهنا شفت les valeurs كيفاش باش يخرجوا، باش يخرج لك des valeurs هاك، mais هاكا فما ال M وال parenthèse اللي حطيناهم، فما ال virgule اللي هنا اللي حطيناه، نجمو نزيدو des espacements هنايا من بعد يوليو يظهروا هوني، وفما ال valeur. Donc نصلحو احنا بال affichage les valeurs هذا، باش نوليو نحطو مثلا 2.2 2.2، معناها زوز بما فيهم زوز بعد الفاصل. ديما متنساش تسكر l'exécution تاعك باش تنجم تعاود، ونحط des valeurs. Donc 1 6 2 14 كيما قبيله. Donc شولي M 1,50,10. Donc كان تحسب هكا 1 plus 2 بجيك 1 demi، و 6 باش تقسمها بجيك 10. Donc هذا l'exercice الرابع، باش تعديو l'exercice 5. L'exercice 5, donc باش يعطيك valeur mesurée en seconde، وانت باش تخرج قداش فيها من ساعة ومن minute ومن seconde. باهي، لهنا راهو هذا exemple نخدمو بيه، donc ما نجيش نستعمل les valeurs نتاعو. Donc اول حاجة نعملها نقول شنو باش نعطي ال programme ك entrée. Donc باش نعطي durée اللي هي mesurée en secondes، باش نحسب nombre d'heures، nombre de minutes و nombre de secondes، ونافيشيهم في l'écran. باهي، نمشيو نخدمو مع بعض. Début باش نسميه durée. اول حاجه نقول له اعطيني la durée en secondes. باش نعمل lire نتاعها باش نسميها d. من بعد deuxièmement شنو نحبو نطلعو احنا؟ نخرجو nombre d'heures و nombre de minutes و nombre de secondes. باهي، لهنا tout simplement تعرف اللي ساعة فيها 60 دقيقة وكل دقيقة فيها 60 seconde، donc ساعة فيها 3600 secondes. Donc لهنا باش نجي ناخذ ال valeur نتاع d، نعمل لها div، خاطر لهنا كان باش نعمل بال sur باش تولي لي بالفاصل، وانا حاجتي بها 1 heure مش 1 heure virgule 6 ولا virgule 5. Donc شنو لي div 3600. من بعد ال reste نتاعها donc mod 3600 اللي قعد من القسم على 3600 باش نزيد نقسمه على 60 باش نطلع بيه nombre de minutes، والاخراني mod 3600 mod 60 اللي احنا قلنا كي تبدا عندنا mod في les exercices و 3600 divisible par 60، donc نجمو directement نقولو mod 60. Donc l'affichage تعمل écrire ال message نتاعك. Donc شنو نقولو؟ Par exemple d virgule seconde، باش نعمل un style d'affichage nombre d'heures، نعمل espacement ونبدلها heure، donc nombre d'heures معناتها نافيشي message اللي فيه durée ونزيد لصق لها s، l'équivalence نتاعو هي nombre d'heures ونزيدها heure كيما خرج في l'affichage، ولصق لها nombre minutes ولصق لها nombre de secondes. Donc هذا هو l'affichage نتاعنا. كيف باش يصير؟ تو نشوفو على الباسكال كيفاش باش يطلع. Donc fin واسم ال programme تاعي، TDO نتاعو استعملنا d اللي هي ال durée نتاعنا، nombre d'heures، minutes، secondes، كلهم des entiers. ولاني باش تقول له شنو عملت بها durée en secondes، nombre d'heures، minutes، secondes، et ainsi de suite. باهي، باش نهز ال algorithme هذايا ونمشي لباسكال. باهي، début durée باش تولي لي programme durée. ديما عندنا ال bibliothèque نتاعنا نستعملوها. باش نحط الفار اللي كنا نشوفو فيهم، donc d nombre d'heures، nombre minutes، nombre secondes، اللي هما des entiers integer. باش تعمل begin وال fin تاعك باش تولي end ب point. كل instruction شنو اللي باش تبدل فيه؟ تو ما عادش عندنا ترقيم جملة، معناها هذا كل باش تنحيه. اللي باش نبدلوه باش نردوهم writeln، lire باش تولي لي readln، double quote باش يوليو لي quote بركة، donc لهنا باش كي تجيك حاجة نتاع traduction تبدا تعرف تخدم. داك علاش نوليك في الخدمة هكا. من بعد كل instruction باش تزيد لها point-virgule في الاخر. توا reçoit ما عادش عندي flèche، تولي deux points égal. تسجل خدمتك كيما قلت لك exercice 5، compiler تلقى امورك واضحة. تاخذ نفس l'exemple مثلا 3800 باش تخرج لي 1 heure 3 minutes و 20 secondes. تنجم تجرب d'autres exemples مثلا 3852، donc باش تولي لي 1 heure 4 minutes ما عادش 3 و 12 secondes ما عادش 20. L'exercice اللي من بعدو باش نعمل ال somme carrée des chiffres نتاع entier باش يكون donné، و l'entier supposé formé de 3 chiffres. Donc لهنا عطاك exemple قال لك كان l'entier نتاعي 123، ال résultat باش تجيني كل chiffre من l'entier نتاعي au carré، نعمل ال somme نتاعهم ونخرج ال valeur finale. Donc لهنا باش نوليو ناخذو entier باش نعملو calcul نتاع ال somme des carrés des chiffres باش نافيشي ال somme هذيك. باهي، كيفاش باش نخدم؟ كيما العادة début لهنا ديما تشوف est-ce que عطاك اسم ال programme ولا لا. لهنا عطانا اسم somme carrée، الاخرين ما عطاناش اسم، donc سميتهم كيما انا نحب. وقتا كي نرجع لك l'exercice هذا ما عطاناش اسم، donc لهنا قال لك somme carrée باش نولي نسميه كيما هو يحب. Donc somme carrée اول حاجه ناخو entier باش نقول له donner un entier de 3 chiffres، lire n. من بعد deuxièmement باش نخرج كل chiffre وحده. باهي، باش نخرج chiffre de centaine اللي هو العدد تاعي div 100، وهو puisque فيه 3 chiffres donc شو اللي يعطيني الاولاني نتاعها. باش ناخذ dizaine، dizaine هو شنو؟ كان ناخذ العدد نقسمه على 10 باش يولي يعطيني 2 chiffres، مثلا 123 على 10 باش تولي تعطيني 12، ما تعطينيش هكا 2. Donc نولي نعمل n mod 100 واللي قعد باقي القسم على 100 نزيد نقسمه على 10. وال chiffre d'unité كيما خدمنا في ال série اللي قبلها reçoit n، هي ما قلنا قبيله mod 100 mod 10، و 100 divisible par 10 donc c'est mod 10. من بعد cinquièmement باش نعمل somme donc ال somme تاعي reçoit، يا soit نستعمل fonction carré، مثلا نقولو carré de c يعطيني c fois c، ولا نجم نقولو plus مثلا d fois d. Donc هاكا عندك les deux choix، يا تستعمل fois يا تستعمل carré. Donc انا je préfère لهنا باش نخدمهم بال carré، هكا l'utilisation تاع ال fonction الحاضرة نتاعنا باش نستعملوها زاده في الباسكال. Sixièmement, بعد باش نعمل l'affichage، écrire la somme des carrés des chiffres et ونخرج من ال message virgule s. كملنا. Septièmement, fin واسم programme somme carré. كيف كيف تحب تهز ال programme هذايا copier coller وتشوف الباسكال باش يعطي. Donc تشوفوا ال TDO نتاعو قبل. Donc N C D وال U وال S اللي استعملناهم كلهم type entier، استعملنا بال div وال mod، وكل واحد شنو منهم entier donné، chiffre des centaines، dizaines، unités، وال somme des carrés des chiffres. نرجع لباسكال كيف كيف. Donc لهنا تولي programme point virgule uses wincrt var، ونحط شنو استعملنا n c d u s integer begin، وقلنا ال instruction الاخرانية تبدل ب 1 deux points، نحي numérotation الكل. Donc سهلة مش صعيبة، ما عندنا حتى شي صعيب، وتبدل هذا write read ln و write ln. باش بدلو double quote ب quote واحدة كما كنا نقولو. نزيد les instructions point virgule في الاخر، نبدلهم ب reçoit اللي هي deux points égal. وال carré تولي square sqr. سجل خدمتك. Donc لهنا كي نزلت جاتني 100، نرجع زادا نبدلها هون، نعمل l'exécution نتاعي، ناخذ نفس l'exemple 123 باش تجيني 14. Donc هكا تولي امورنا واضحة. تحب تجرب d'autres exemples كيف مثلا 135 تولي تعطيني 35، ترى عندي 5 au carré باش تولي لي 25 و 9 و 1. باهي تعديو اللي من بعدو. L'exercice 7 باش يعطيك distance mesurée en kilomètres وانتي تبدلها l'équivalence تاعها en mille marins، وقالك mille marins واحد هو 1,852 كيلومتر. باهي شنو باش نعمل؟ لهنا باش نولي نعطي distance en kilomètres، نحسب l'équivalence نتاعها ونخرج ال mille marins. باهي donc لهنا simple، باش ناخذ règle de trois، عبارة عطيتك مثلا حتى conversion ما بين دينار و euro. Donc قلت لك 1 اورو هو مثلا 3.2 دينار، وباش نعطيك somme بالدينار باش تبدلها بال euro. Donc automatiquement شوالي تاخو اللي بالكيلومتر تقسمو على قداش فما من كيلومتر باش تطلعو mille marins. Donc لهنا باش نعملو نفس الحكاية، راهو تنجم تبدا بال algo ولا تبدا بالباسكال، معناتها انت حر. لهنا عطا اسم convert، كيف كيف باش نقولو donner la distance en kilomètres، lire distance en kilomètres. من بعد شنو باش نعملو؟ Deuxièmement, باش ناخد distance en milles marins هي la distance en kilomètres باش نقسمها على 1,852. Donc هكا طلعنا distance en milles marins. Troisièmement, écrire باش تعمل un style d'affichage, par exemple نخرج له distance en kilomètres ونلصق لها message فيه kilomètre égale distance en milles marins ونلصق لها message فيه milles marins. كملت تولي directement تعمل fin واسم programme. نفس الحكاية تهز تمشي لباسكال. Programme اسمه use swincrt var عندي distance en kilomètres ou distance en milles marins de réel وباش تبدا والاخرانية and. ديما je préfère les messages اللي باش يكونوا فوق ال lire نعملهم بال write، معناها l'écrire العادية، وال read نعملوها بال readln. وال message الاخراني d'affichage ديما j'essaie باش نعملو بال ln هكاكا حتى في l'affichage يبدا ازين معناها. لهنا عندنا مشكلة virgule يلزمها point كيما قلنا في باسكال. Donc ناخد distance مثلا 1852 باش تطلع لي 1 mille marin. Donc 1000 marin شنو نعمل بالضبط؟ باش نجي لهنا ونزيد les 2.2 نتاع l'affichage. Bien sûr حتى au niveau algorithmique راك تزيدهم، مثلا هنا باش نحط له 2.2 2.2 كيف كيف. سكر l'exécution نتاعك وعاود. Donc لهنا 1852 كيلومتر هي 1000 milles marins. Donc لهنا خذ اي valeur اخرى شوالي تعطيك l'équivalence تاعها في ال milles marins صحيحه. باهي نتعداو l'exercice 8. لهنا هكا عملنا ال déclaration تاع distance en kilomètres en milles marins des réels وتقول لهم شنو كاو في الرؤ. ال huit باش نعملو باش نحسبو volume تاع cylindre. Donc قالك باش تاخو rayon و hauteur باش تنجم تحسب بهم volume، sachant que ال volume احنا نعرفو pi fois r carré تحسب لنا cercle. Donc شو اضربها fois l'hauteur شو لي cylindre. Donc شنو اللي مطالب تاخذو؟ ال r وال h من عند utilisateur اللي هما ال rayon وال hauteur، تعمل calcul نتاع ال volume تاعك وتافيشي ال volume تاعك. Donc كيف كيف programme اخر zéro début اسمه، تشوف لهنا كان عطاك اسم عطاك سيلندر. Écrire, donc je roule donner le rayon, lire R كيف كيف نفس الحكاية لل hauteur. Donner l'hauteur h. بعد ما حسبتهم توا تنجم تحسب ال volume. ال volume reçoit r هي تخدم بال carré de r fois pi اللي هي باش تكون constante définie fois h اللي هو l'hauteur نتاعنا. كملت الخدمة نتاع ال traitement نتاعك تمشي directement l'affichage écrire. ديما لهنا les réels essaie باش تستعمل ال formatage. Donc le volume Et 2 points V 2.2 2.2. Cinquièmement, un cylindre. قاعدين نعملو في نفس الحكاية كان لاحظت، juste تتبدل les données متاع l'exercice. Donc لهنا عندي R و H و V des réels، وقبلهم ولا من بعدهم نجم نديفيني les constantes ونقول عندي pi égale 3,14 باش نجم نخدم بها. Donc شنو نحي هذوما؟ Right readln كيف كيف كيما قلت لك في l'exercice اللي قبله، ديما j'essaie write و readln والاخر انايا writeln. من بعد نبدل double quote ب quote، double quote ب quote. اما لهنا ال message شو اللي يتسكر لك في هذه، donc هذه هي اللي باش نبدلوها double quote. لهنا reçoit carré كيما قلنا تولي sqr، وهذوما double quote، ونزيدو les points-virgules اللي عندنا الكل. Donc باش نعطي rayon مثلا 10، l'hauteur 5، donc ال volume باش يكون 10 fois 5 fois 3,14، معناتها 10 au carré plutôt مش 10. نعمل l'exécution، donc 10 5، donc لهنا باش يحسب لي 10 à la puissance 2، هاكا خاطر عملنا carré، donc شوالي 100، 100 fois 5 500، 500 fois 3,14 déjà fois 3 1500، و 14 باش تولي لي 70. باهي exercice donc هذاك كيف كيف باش déclarer les variables نتاعك. هاكا شفنا في الباسكال كيفاش ديكلاريو constante، لهنا تكتب constante وال valeur نتاعها، وتنجم تقول rayon hauteur volume، هذه constante ال pi تسمى constante d'Archimède، وما تعرفهاش حط constante معناها ما تصعبهاش، هذوما ما تحبش تكتب اكتب donnée وتعدى معناها. وال volume انت استعملته باش تحسب بيه ال volume، donc تعرف ديما من l'énoncé شنو عندك. ال neuf باش نعملو باش نحسبو volume و quantité d'eau نتاع piscine. Donc ال piscine فيه profondeur minimale و max، donc باش نحسبو profondeur moyenne نتاعنا. هاكا قالك profondeur moyenne هو ال maxi plus ال min sur deux، وباش ناخو longueur و largeur نتاع ال piscine نتاعي اللي هما قالك باش تقرا les dimensions. Donc عندي اربع dimension ات باش نقراهم اللي هما longueur largeur profondeur min و profondeur max، وبعد اللي باش نحسبو هو ال volume وال quantité d'eau. باش نجم نحسبهم لازم ناخو ال profondeur moyenne. باهي donc شنو اللي باش نخرجو لهنا؟ باش ناخدو profondeur max و min وال longueur وال largeur، باش نحسبو profondeur moyenne نتاعنا، نحسبو ال volume، بعد نحسبو quantité d'eau، بعد في الاخر باش نافيشيو ال volume وال quantité d'eau. باهي zéro début عطاه اسم سميه piscine. Premièrement écrire، باش تبدا تعمل في الميساجات نتاعك باش تقول له donner la profondeur max lire P max. نفس الحكاية باش تعاود على ال profondeur min من بعد باش نقولو largeur و l'hauteur, donc donner largeur ou longueur, donc donner la longueur مثلا L1 ou donner la largeur L2. Numérotation باش تتبدل. بعد c'est bon نولي نجم نحسب ال profondeur moyenne اللي هو profondeur max plus profondeur min, le tout sur 2. Je m'excuse, le tout sur 2. Sixièmement, باش نحسب ال volume اللي هو longueur fois largeur fois le profondeur moyenne. لهنا longueur و largeur باش يكونوا مثلا بالمتر، donc ال profondeur moyenne كيف كيف باش يكون بالمتر. باش نضرب mètre fois mètre fois mètre باش تولي لي mètre cube. كل cube قداش يعبي ماء، اللي احنا معناتها تعرف اللي 1 mètre cube يعبي قداش؟ يعبي 1000 لتر. Donc ال quantité d'eau هي ال volume fois 1000. معناتها باش تعرف piscine قداش يعبي ماء، قداش يسحق من لتر ماء، تحسب les dimensions تاعو اللي هما كيما شفنا لهنا عنده 4 dimensions. بعد ال volume اللي يطلع لك، ال volume اللي يطلع لك لهنا donc باش تضربه fois 1000 باش تنجم تحسب ال quantité d'eau. من بعد في l'affichage تنجم تخرج écrière واحدة ولا تعمل deux écrières. Le volume est V كيف كيف قلنا مع les réels et la quantité d'eau quantité 2.2. كملنا neuvièmement fin واسم ال programme تاعك. نفس الحكاية باش نعاودها توا. هذا باش نمشي نشوف TDO نتاعو. Donc profondeur max min moyenne longueur largeur volume وال quantité كلهم des réels، كلهم بالفاصل، ولهنا تفسر شنو عملت بها. Au niveau de Pascal كيف كيف عامل traduction simple programme var. باش نستعمل P max P min P moyenne L1 L2 volume و quantité. يبداو كل نفس ال type، تنجم ترصفهم كيما هكا ولا تحط كل كعبة وحدها. Begin end point باش نحي numérotation كلها. هذو باش نردهم right. هذا باش نردهم readln. هذوما ديرو سوا. Donc اي quote يولي اي double quote يولي quote. بعد كيف كيف هذوما، والاخرانية باش نردها writeln خاطر صيغة afficher، وهذوما نردهم double quote. ولهنا باش نزيدو les points virgules اللي عندنا الكل. نعمل l'exécution نتاعي. لهنا كان تحب نرجعو نشوفو في ال cours في l'exemple شعطانا. Donc ناخو 2,5 و 1,5. وفي ال longueur وال largeur عندنا 8 و 4، 8 و 4. Donc ال piscine هذا ال volume نتاعو 64 mètres cubes وال quantité d'eau 64,000 litres. Donc نجم تزيد لهنا بعد انت تزيد l'unité par exemple في l'affichage مثلا تقول له متر كيما نقولوا à la puissance 3، وهذايا لهنا مثلا نزيدها litre L par exemple. باهي l'exercice 10 هو l'exercice الاخراني. Donc باش نعملو programme باش نسميوه moyenne، باش ناخذو فيه deux notes de contrôle و note de synthèse، نحسب فيه ال note نتاع ال matière informatique. لان ال moyenne نتاعي باش تتحسب هكا، معناتها ال note contrôle الاول مع الثاني 2 fois synthèse le tout sur 4، هاكم مفسرين. لان l'affichage هذا كيفاش باش يخرج، معناتها l'exécution تاع ال programme. Donc عندي ثلاثة حاجات لازمني ندخلهم لل programme. Donc 3 entrées، نعمل calcul تاع ال note finale ونافيشاه. باهي نمشيو نخدمو. Zéro début، قالك سميه moyenne. Donc écrire donner la note de contrôle numéro مثلا 1 2 points lire NC1. نفس الحكاية على ال contrôle الثاني. نفس الحكاية على ال synthèse. Synthèse NS. من بعد quatrièmement تحسب la moyenne اللي هي معناتها ال note finale نتاعنا. Donc ال note finale باش تكون note contrôle الاول مع ال note contrôle الثاني مع deux fois note synthèse. لهنا ما تسحقش تزيد parenthèse خاطر ال fois déjà باش تتخدم قبل ال plus، le tout sur 4. Cinquièmement تعمل l'affichage نتاعك écrire la note finale le point NF وباش تزيد les formes d'affichage. وبهكايا نبداو كملنا ال partie نتاعنا تاع l'exercice. باهي juste كملو نعملو له traduction واسمعني حاجتي بيك في موضوع قبل ما تخرج. باهي ال programme تاعنا هذا TDO نتاعو باش يكون فيه les notes اللي عندنا اللي استعملناهم اليوم الكلهم des réels باش تفسر شنو عملت بهم. Au niveau de Pascal كيف كيف باش تعمل traduction. عندنا note contrôle الأولى، note contrôle الثانية، note synthèse و note finale des réels، وباش تبدا تخدم في ال programme تاعك. ولا نبدلو les quotes نتاعنا ونزيدو point virgule. ونعملو un petit test. Donc exercice 10. Donc ناخدو 17 17 75 و 19 25. Donc ال note نتاعك finale باش تكون 18 31. باهي. Donc لهنا كملنا ال chapitre الاول وال chapitre الثاني. خلي لي des commentaires كان فما حاجه ça va pas. ال chapitre الجاي باش يكون les structures conditionnelles اللي هما si و sinon si و si sinon معناها. Donc لهنا ما عادش فما date وقتاش باش نهبط، خاطر الحق ما لقيتش تشجيع، معناتها ما نهبط فيديو نتعب فيه نعدي نهار خدمه فيه ومن بعد ما فماش لا nombre de vues لا nombre d'abonnés. باهي. Donc توا ال chaîne نتاعنا في 2000 abonnés، اذا كان توصل 3000 نهبط فيديو اللي من بعده، ولا ال minimum يلزم فيديو تكون فيها معناتها 1000 vues au moins. و merci. Tuto, on est là pour vous.